قد كرهانهم لهدول وشقد هن ناكرين للخبز والملح. اقسم بالله لما بشوف بيتي وبشوف هيك فيديوهات بيطلعوا لي انه كانوا قاعدين بيتي، بكره بيتي، انه كنت مقعد هيك حشرات هالطارق ووائل ببيتي. وعلى فكرة يا شباب، الحساسية والخطط اللي كانت ضدي موجهة من هدول قلب بيتك كانت تتنظم من قلب بيتي. وايمت صارت تبين؟ لما تتذكروا انا طلعت دافع عن تيمار بعد ما كانوا عم بيحاولوا يخترعوا قصة ويفضحوها ويسيئوا لسمعتها ويطلعوها هي اللي غلطانة وهي بلا شرف وهيك وهيك وهيك. انا لما طلعت دافعت على البنت وحكيت كلمة الحق، هون صاروا يخبصوا، وهون صارت تبين لي الاوراق شلون كانوا عم يأذوني وشلون بالاخير كشفتهم. بالضبط. وانا يا شباب من لما كانوا هن اصحابي وقفت مع الحق وطلعت مع تيمار وحكيت كلمة الحق. انا بهذا ال live وقت طلع نزار ودافع على تيمار، كنت انا رفيق معهم، فانا صرت انزعجت من نزار وقتها، قلت له شلون هدول رفقاتنا، شلون بتدافع عليهم وهن رفقاتنا يعني؟ قال لي لا، هذا الحق، هذا انا شايف الحق وهذا اللي صار قدامي وانا اشهد. يعني انا كنت لسه معمي على عيوني، قلت له شلون هدول رفقاتنا، شلون عم تدافع مع تيمار ضد رفقاتنا؟ قال لي هذا الحق، وقال لي كذا كلمة ما فينا نذكرهم هلا، هيك هيك هيك.